الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله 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 السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تلك بيمينك يا موسى. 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 قال هي عصاي أتوكل عليها. قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي. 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 ولي فيها مآرب أخرى. ولي فيها مآرب أخرى. ولي فيها مآرب أخرى. ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. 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 فألقاها فإذا هي حية تسعى. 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 فألقاها فإذا
بسم الله العظيم الأعظم تذبح الحية بسم الله العظيم الأعظم تذبح الحية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تذبح حية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تذبح حية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تذبح حية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تذبح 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 الحية بسم الله أكبر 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 تذبح الحية تذبح الحية تذبح الحية بين الجسد تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية لطيع تذبح الحية لطيع تذبح الحية لطيع بالرأس والعنق تذبح الحية حية بالرأس والعنق تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية بالرأس والعنق تذبح الحية خليل إبليس تذبح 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 بسم الله أكبر تقطع بسم الله أكبر تقطع الله مقطع رأس بالرأس الله مقطع رأس بالدم الله مقطع رأس بالرأس الله مقطع رأس بالعروق الله مقطع رأس بالأعصاب الله مقطع رأس بالمعدة مقطع رأس بالمعدة مقطع رأس الحية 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 الحية شيطان مقطع رأس الحية لشيطان مقطع رأس الحية لشيطان مقطع رأس الحية لذهبة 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 بسم الله أكبر تذبح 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 الله أكبر يوم سحر الحية لذهبة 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 بسم الله أكبر يوم سحر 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 لذهبة اللهم صل سحر لذهبة بسم الله العظيم الأعظم لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر يرفع بسم الله الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون يقتل بسم الله أكبر يرفع بسم الله أكبر يرفع بسم الله أكبر يرفع الله مقطع رأس الحية لذهبة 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 الله مقطع رأس الحية الله مقطع رأس الحية الله مقطع رأس الحية الله مقطع رأس الحية لذهبة رأس الحية لذهبة سكن العقل وجلده سكن العقل وجلده سكن العقل وجلده سكن العقل وتنفسه سكن العقل وجلد فيه سكن عقلها سكن العقل سكن العقل سكن العقل سكن العقل سعق الحية ذهبا في الرأس والعقل سعق الحية ذهبا في الرأس والعقل سعق الحية ذهبا في الرأس والعقل في الرأس والعقل سعق حية ذهبا سعق بسم الله سعق بسم الله سعق حية ذهبا بسم الله سعق حية ذهبا بسم الله سعق بسم الله سعق حية ذهبا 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 سعق حية ذهبا سعق حية ذهبا تموت الحية ذهبا بسمية تموت الحية ذهبا بسمية تموت الحية من حول الله وقوته بسمية تموت
الله تموت بسمك، بسم الله تحاصى، بسم الله تغرق، بسم الله تزلزل الحية، تزلزل الحية، تدمر الحية، تحبى، تدمر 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 تدمر. اللهم دمر أركانها، اللهم اقطع رأسها، اللهم دمر أركانها، اللهم اقطعها، اللهم انسفها، اللهم دمرها، اللهم اقتلها، اللهم اقتلها في الرأس والعقول. بسم الله تدمر، بسم الله تدمر، بسم الله تدمر، بسم الله تدمر الحية تحبى، بسم الله تدمر، بسم الله تدمر الحية تحبى، تدمر بحول الله، تدمر بقوة الله، تدمر بعزة الله، تدمر لا إله إلا الله، تدمر لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله تدمر، بسم الله تدمر، بسم الله تدمر لا إله إلا الله محمد رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. تدمر رأس الحية، تقتل الحية، تدمر رأس الحية، تقتل الحية، تدمر الحية، تقتل الحية، تقتل الحية، تقتل الحية، تقتل الحية، تقتل الحية، تقتل تقتل. بسم الله الله أكبر تقتل، بسم الله الله أكبر تذبح، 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 تذبح الحية، بسم الله الله أكبر تذبح الحية، تذبح الحية. اللهم مزق الحية الشيطان في الجسد، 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 اللهم مزق الحية الشيطان في العيون، اللهم اقطعها وابتزها بالعيون، اللهم اقطعها وابتزها بالعيون، اللهم اقطعها بالعيون، اللهم اقطع وامنع عنها تأويلاتها واستدلالاتها وامتنانها وامتنانها وامتنانها. اللهم اقطعها بالعيون، اللهم اقطعها بالعيون، اللهم اقطعها بالعيون، اللهم اقطع الحية بالعيون، اللهم اقطع الحية، اللهم اقطع الحية بالنفس، اللهم اقطع الحية بالنفس، اللهم اقطعها، اللهم اقطعها بالنفس. بسم الله الله أكبر يقال، بسم الله الله أكبر يقال، يقال سحرها، يقال سحرها. بسم الله تخرج تبحر، بسم الله تبحر وتخرج، بسم الله تنسف، بسم الله تحدث في العروق والدم والأعصاب والجلد، بسم الله تحدث في الرأس والعقول، بسم الله تحدث في الرأس ومؤخرة الرأس، بسم الله تحدث ويحرق في الرأس ومؤخرة الرأس، بسم الله تحدث، بسم الله تحدث تحدث، بسم الله تحدث، بسم الله تحدث، بسم الله تحدث، بسم الله تنسف، بسم الله تقتل، بسم الله تقتل، بسم الله الله أكبر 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 تقتل الحية، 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 بسم الله تقتل الحية في البطون، تقتل الحية في البطون، تقتل الحية في البطون، بسم الله تقتل، بسم الله تقتل، تقتل الحية في البطون، بسم الله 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 تقتل الحية في الفروج، بسم الله تقتل الحية في الفروج، بسم الله تقتل الحية في الفرج، بسم الله تقتل الحية في البطن والفرج، بسم الله تقتل الحية في البطن والفرج، بسم الله تقتل الحية في البطن والفرج، بسم الله تقتل الحية في البطن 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 في البطن. بسم الله تقتل، بسم الله تقتل الحية، تقتل الحية، تقتل الحية في البطن، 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 تقتل الحية بسحر محكوم، سحر محكوم، سحر مشكوك، سحر محكوم، سحر محكوم. اللهم بسحر الحية بسحر محكوم الخدمة، بسحر محكوم الرصد، سحر محكوم الحراسة، سحر محكوم في المعدة خدمة. يبدأ الله سحر محكوم، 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 يبدأ الله سحر محكوم في المعدة محكوم، يبدأ الله سحر محكوم في المعدة محكوم، يبدأ الله سحر محكوم في المعدة محكوم. اللهم ارجع سحر الحية محكوم، يبدأ سحر الحية في البطون، يبدأ سحر الحية في البطون، يبدأ سحر الحية، يبدأ سحر الحية، يبدأ سحر الحية. تلبست بالجسد وحضرت، تلبست بالجسد وعذبت، تلبست بالجسد وحقرت، تلبست بالجسد ومنحت، تلبست بالجسد وصدت، تلبست بالجسد وطلت، تلبست بالجسد وتعالت، تعبت، تلبست بالجسد وتعالت، تلبست بالجسد وعذبت وتجبرت واستكبرت. اللهم ارجع سحر الحية، اللهم ارجع سحر الحية، اللهم ارجع سحر الحية، اللهم ارجع سحر الحية، اللهم ارجع سحر الحية. يبقى بسم الله يبقى خش حي، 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 خش حي،
بسم الله بسم الله اللهم اغفر حيا وحيا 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 من الفرد وحيا من الفرد وحيا من الفرد وحيا بسم الله وحيا واستموا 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 الحيا واستموا الحيا من الفرد واستموا الحيا من الفرد واستموا الحيا وحيا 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 من الفرد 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 وحيا من العورة والفرد وحيا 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 من الفرد وحيا وعقد الحيا والزر وعقد الحيا في البطن والزر والزر وعقد الحيا في البطن وتخرج الحيا والزر وعقد الحيا في البطن والزر الوقع والزر الوقع وعقد الحيا وتخرج الحيا والزر وعقد الحيا بالعين والحسد والسحر وحيا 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 الله اكبر اللهم اغفر عقدها وحل مرافقها فالرأس واليدين والرجلين بسم الله يقال سحر الحي بقوة الله بسم الله يقال سحر الحي بقوة الله يقال سحر الحي بقوة الله الشيطان يقال سحر الحي بقوة الله إنا لله وإنا إليه راجعون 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وقال موسى يا فرعون وقال موسى يا فرعون وقال موسى يا فرعون وقال موسى يا فرعون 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 إني رسول من رب العالمين يا فرعون إني رسول من رب العالمين وقال موسى يا فرعون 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 إني رسول من رب العالمين إني رسول من رب العالمين إني رسول من رب العالمين يا فرعون يا فرعون إني رسول من رب العالمين إني رسول من رب العالمين حقيقة ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم قد جئتكم ببينة من ربكم قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية قال إن كنت جئت بآية قال إن كنت جئت بآية فأت بها فأت بها إن كنت من الصادقين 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 فأت بها فأت بها فأت بها فأت بها فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين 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 فألقى عصاه
للناظرين ونزع يده بيداك بيضاء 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 للناظرين بيداك بيضاء للناظرين ونزع يده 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 بيداك بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين ونزع يده بيداك بيضاء للناظرين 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 ونزع يده بيداك بيضاء للناظرين ونزع يده بيداك بيضاء للناظرين ونزع يده بيداك بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين بيضاء للناظرين قال لك الحلم قولك القول إنك أتان ساحر عليم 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 تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بلا إله إلا الله تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بقرب الله تقتل الحية بقرب الله لا إله إلا الله تقتل الحية بسم الله العظيم تقتل الحية بسم الله العظيم الأعظم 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 تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية بسم الله العظيم الأعظم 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 تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية بسم الله العظيم الأعظم تقتل الحية بسم الله العظيم الأعظم تقتل الحية بسم الله العظيم الأعظم تقتل الحية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تقتل الحية إبليس بسم الله العظيم الأعظم تقتل الحية إبليس تقتل الحية إبليس بسم الله الأكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله الأكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية بسم الله أكبر إنا لله وإنا إليه راجعون تقتل الحية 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 بسم الله تقتل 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 فالرأس وبين الكلمين تقتل بسم الله تقتل فالرأس وبين الكلمين بسم الله تقتل فالرأس وبين الكلمين بسم الله تقتل فالرأس وبين الكلمين تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية والرأس وبين الكلمين تقتل الحية والرأس وبين الكلمين
الحية تقتل الحية تقتل الحية تقتل الحية بالرأس وبين الكتفين تقتل الحية بصلبها تقتل الحية بصلبها تقتل الحية بصلبها بالرأس وبين الكتفين تقتل الحية تقتل الحية بقوة الله تقتل الحية بصلبها تقتل الحية بصلبها تقتل الحية بصلبها بالرأس وبين الكتفين عقدت الحمد جدولت بين الكتفين جدولت بين الكتفين اللهم قدر رؤوسها بالرأس اللهم احرق قلوبها اللهم افتح قلبها اللهم احفل منابرها اللهم قدر قلوب سحرها اللهم انزل بالرأس بالعين والنظرة اللهم
Yeah.
الله يحرق، بسم الله يحرق، بسم الله يحرق كل تربة، بسم الله يحرق كل تربة، بسم الله يحرق كل تربة، بسم الله يحرق كل حية، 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 يحرق كل حية شيطان، تحرق كل حية شيطان، تحرق كل حية شيطان، تحرق كل حية شيطان، بسم الله تحرق كل حية شيطان، بسم الله تحرق كل حية تهبل شيطان، بسم الله تحرق كل حية تهبل شيطان، بسم الله تحرق كل حية شيطان، بسم الله تحرق كل حية شيطان، رصت الباب، رصت الباب، رصت المقابر، عقدت ودفنت، عرفت وخدمت، اسهل العذاب، اسهل التفريقة، التفريقة يبطل أسهل الحية بتحريق عقدت، بسهل التفريقة تأمنت واستبت، يبطل سحر التفريقة، يبطل سحر التفريقة، يبطل سحر الحية، سحر الحية، سحر الحية، سحر الحية تهبى، سحر الحية عقدت العقد، رصت الباب، رصت أركان البيت وزوايا البيت في كل مكان، في كل بيت، في كل يوم، في كل أسبوع، في كل شهر، في كل مناسبة، في كل مناسبة دينية، يبطل سحر الحية، يبطل سحر الحية ساحرة، هي ساحرة ينتقم من الله، ساحر ينتقم من الله، ساحرة، بسم الله، اللهم احرق الحي والعوان، اللهم احرق الحي والعوان، تحرق الحية شيطان، تحرق الحية شيطان، تحرق الحية شيطان، تحرق الحية شيطان، بسم الله، اللهم احرق الحي وسحر الحية، اللهم احرق الحي ورؤوس الحية، اللهم احرق الحي وجناول الحية، اللهم احرق الحي وقنصمات الحية، اللهم زلزلها، اللهم احرقها، اللهم اقطعها، اللهم انسفها، اللهم دمرها، اللهم احرقها، اللهم احرق وجهها، وحرقها في الوجه والشعر، وحرقها في الصدر والظهر، وحرقها في اليدين والرجلين، وحرقها في اليدين والرجلين، وحرقها في العنق، وحرق الحي في العنق، وحرق اللهم الحي في العنق، وحرق الحي اللهم في العيون، وحرق اللهم الحي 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 شيطان في العيون، وحرق اللهم الحي شيطان في العيون، وحرق اللهم الحي شيطان في العيون، بسم الله تحرق، بسم الله تحرق، بسم الله تحرق في الجسد، بسم الله تحرق هذه الحية الظالمة في الجسد، بسم الله تحرق هذه الحية في الجسد ضربت كثيرا، بسم الله تحرق هذه الحية ضربت كثيرا، بسم الله تحرق بحول الله، تحرق بإذن الله، تحرق بعزة الله، تحرق بقوة الله، نار جهنم عليك يا ملعونة، نار جهنم عليك يا ملعونة، نار الله جهنم، نار الله عليك يا نار جهنم عليك يا ملعونة، نار الله عليك يا شيطانة، نار الله عليك يا ملعونة، يا خبيثة، يا خبيثة، يا خبيثة، يا خبيثة، نعلك الله، نعلك الله، نعلك الله، نعلك الله، اللهم اجعل من فوقها نارا، من أعلاها نارا، ومن أسفلها نارا، وعن يمينها نارا، وعن شمالها نارا، وعن أمامها نارا، ومن خلفها نارا، ونارا تحوطها، ونارا تحوطها، نار الله تحوطك يا شيطانا، نار الله تحوطك يا شيطانا، يا حي يا أفعى، يا إبليس يا لعنك الله، اللهم احرقها بنار، احرق الحي والجنود، احرق الأعيا والصحراء، احرق الحي ومن أعوانها، تحرق الحي بحول الله، اللهم احرقها بنار جهنم، احرق الله، يحرقها الله، يحرقها الله، يحرقها الله، اللهم اجعل من أعلاها وأسفلها نارا، اللهم اجعل من أعلاها وأسفلها نارا، اللهم اجعل أسفلها وأعلاها نارا، تحرق الحي بحول الله، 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 تحرق الحي بإذن الله، اللهم احرقها، اللهم احرقها، اللهم احرقها، اللهم احرقها، اللهم احرقها، اللهم واجعل في قلبها نارا، اللهم واجعل في قلبها نارا، اللهم واجعل في قلبها نارا،
اللهم اشعل في قلبها نارا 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 في قلبها نارا في قلبها نارا في قلبها نارا اللهم اشعل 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 في قلبها نارا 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 وعن يمينها نارا وعن يمينها نارا وعن يمينها نارا وعن شمالها نارا وعن شمالها نارا وعن شمالها نارا ومن أمامها نارا ومن أمامها نارا ومن أمامها نارا ومن خلفها نارا ومن خلفها نارا ومن خلفها نارا ومن فوقها نارا ومن فوقها نارا ومن فوقها نارا ومن تحتها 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 نارا وعظم لنا نار جهنم وعظم لنا نار جهنم يا الله وعظم لنا نار جهنم يا الله حتى تموت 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 وعظم لنا نارا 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 حتى تموت حتى تموت حتى تموت اللهم واجعل في قلب الحية شيطان تعبا نارا اللهم واجعل في قلب الحية تعبا شيطان نارا اللهم واجعل في قلبها نارا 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 اللهم اجعل في قلبها نارا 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 اللهم واجعل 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 في قلب الحية تعبا نارا اللهم واجعل في قلب الحية تعبا نارا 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 في قلبها نارا في قلبها نارا في قلبها نارا وعن يمينها نارا وعن يمينها نارا وعن شمالها نارا وعن شمالها نارا ومن أمامها نارا ومن أمامها نارا ومن خلفها نارا ومن خلفها نارا ومن فوقها نارا ومن فوقها نارا ومن تحتها نارا ومن تحتها نارا ومن تحتها نارا وعظم لنا نارا وعظم لنا نارا وعظم لنا نارا حتى الموت اللهم واجعل في قلبها اللهم واجعل في قلبها نارا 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 في قلبها نارا في قلبها نارا في شعرها نارا في شعرها نارا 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 اللهم واجعل في قلبها نارا وفي شعرها نارا وفي وجهها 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 نارا وفي يدها نارا وفي يدها نارا وفي يدها نارا اللهم واجعل في قلبها نارا في شعرها نارا في وجهها نارا في يدها نارا في وجهها نارا اللهم واجعل في قلبها نارا في شعرها نارا في شعرها نارا في الرأس نارا في الرأس نارا في الرأس نارا في الوجه نارا في الوجه نارا في اليدين نارا في اليدين نارا في اليدين نارا في اليدين نارا اللهم واجعل في يدها نارا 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 اللهم واجعل في اليدين نارا اللهم واجعل في اليدين نارا اللهم واجعل في يدها نارا في اليدين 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 نارا اللهم واجعل في يد الشيطان نارا في يد الشيطان نارا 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 اللهم واجعل في يدها نارا وفي شعرها نارا وفي الوجه نارا وبين الكتفين نارا وفي الصدر نارا وفي الظهر نارا وفي العورة نارا وفي البطن نارا وفي الفرج نارا وفي القبر والدبر نارا وفي الفخذين نارا وفي الساقين نارا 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 نارا
في الدم نارا، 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 في العصب نارا، في العصب نارا، في العصب نارا، في العصب نارا، نارا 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 نارا، في العروق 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 نارا، في العظام نارا، في العظام نارا، في العظام نارا. نار الله عليك يا ملعونة، نار الله عليك يا ملعونة، نار الله عليك يا ملعونة، نار الله عليك يا ملعونة. اللهم واجعل فيها نارا، اللهم واجعل فيها نارا، اللهم واجعل فيها نارا، اللهم واجعل فيها نارا. نار الله عليك يا ملعونة، اللهم واجعل فيها نارا، في وجهها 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 نارا. اللهم واجعل في وجهها نارا، اللهم واجعل في وجهها نارا، اللهم واجعل في العيون نارا، في عينيه نارا، اللهم واجعل في عينيها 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 نارا، في عينيها نارا، في عينيها نارا، في عينيها نارا، في العيون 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 نارا. اللهم احرق من سكن العيون، سكن العيون، سكن العيون، تلبس بالعيون. اللهم احرق من سكن العيون، اللهم احرق من سكن العيون، اللهم احرق من تلبس بالعيون، اللهم احرق من تلبس بالعيون بعينيها، اللهم احرق من سكن وسحر بالعيون، اللهم احرق من تلبس بالعيون وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعيون وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعينيها وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعيون وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعيون وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعيون، من تلبس بالعيون وسحر، اللهم احرق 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 من تلبس بالراس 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 وسحر، اللهم احرق من تلبس بالعقل وسحر، اللهم احرق من تلبس بالراس وسحر، اللهم احرق من تلبس بالراس والجسد، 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 بالصدر والظهر والعورة، اللهم احرق من تلبس بالعيون والراس واسفل الراس، اللهم احرق من تلبس بالراس واسفل الراس، اللهم احرق من تلبس بالراس والعنق، اللهم احرق من تلبس باللسان، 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 اللهم احرق من تلبس باللسان وتكلم على اللسان، اللهم احرق من تلبس اللسان وتكلم باللسان وعقد باللسان، اللهم احرق من سكن اللسان وتلبس باللسان، اللهم احرق من تلبس باللسان وسكن باللسان، اللهم احرق من تلبس اللسان وسحر باللسان، اللهم احرق من تلبس باللسان وسحر باللسان، اللهم احرق من تلبس باللسان وسحر باللسان، اللهم احرق من تلبس باللسان وسحر باللسان، اللهم احرق من سكن اللسان وتلبس. بسم الله يرق اللسان وما عليه، بسم الله يرق اللسان وما عليه، بسم الله يرق اللسان من عقد وسدد، بسم الله يرق اللسان من سلم طلسم، بسم الله يرق اللسان من طلسم وجدول، جدول الحي الشيطان ابليسيه. اللهم احرق من سكن اللسان وعقد الحنجره، وعقد الحنجره، وعقد الحنجره، وعقد الحنجره، وعقد البلعوم، وعقد البلعوم، وعقد البلعوم، وعقد البلعوم، وعقد المعده، وعقد المعده، وعقد البطن، وعقد البطن. اللهم عليك بمن تلبس الجسد وسكنه، اللهم عليك بمن تلبس الجسد وعقد فيه، اللهم عليك بمن تلبس الجسد وسكن وطغى فيه، اللهم عليك بمن سكن الجسد وظلمه، اللهم عليك بمن سكن الجسد وظلمه، اللهم عليك بمن سكن الجسد وظلمه، اللهم عليك بمن سكن الجسد وطغى، اللهم عليك بمن سكن الجسد وظلم واعتدى، اللهم عليك بمن سكن الجسد واعتدى وظلم، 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 اللهم عليك بمن سكن الشعر وسقطه وسكن الشعر وسقطه، اللهم عليك بمن تلبس الوجه واظهر فيه الحبوب والبقع، اللهم عليك بمن سكن الوجه واظهر فيه البقع والحبوب،
اللهم عليك بمن سكن الأعصاب، اللهم عليك بمن سكن العروق، اللهم عليك بمن سكن العروق، اللهم عليك بمن سكن العروق والدم، اللهم عليك بمن سكن العورات، اللهم عليك بمن سكن العورات، اللهم عليك بمن سكن الأيدي، اللهم عليك بمن سكن الأيدي، اللهم عليك بمن سكن الرموش والعيون، اللهم عليك بمن سكن العضلات، اللهم عليك بمن سكن العضلات، اللهم عليك بمن سكن العضلات. أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. اللهم عليك بمن سكن وعقد وسكن ودفن وخدم السحر، اللهم عليك بمن عشق البدن وسكن وطغى فيه. بسم الله يحرق كل عاشق، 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 يحرق كل عاشق، يحرق كل عاشق، يحرق كل عاشق، يحرق كل عاشق. بسم الله، بسم الله يحرق كل شيطان عاشق، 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 يحرق كل شيطان، يحرق كل شيطان، يحرق كل شيطان. بسم الله يحرق كل شيطان ساحر، بسم الله يحرق كل ساحر عاشق، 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 يحرق كل ساحر عاشق. بسم الله يحرق، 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 بسم الله يلحق ويخلص ويموت. بسم الله يحرق، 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 بسم الله يحرق في اليدين والرجلين، بسم الله يحرق في اليدين والرجلين، بسم الله يحرق في الرجلين، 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 يحرق في الرجلين. كل خادم سحر عاشق بسحر مرشوش يحرق بيد الله، يحرق بيد الله. كل خادم سحر مرشوش عاشق في البدن. اللهم احرق، اللهم احرقه في الرجلين، يحرق في الرجلين، يحرق في الرجلين، يحرق في الرجلين، يحرق في الرجلين. يبطل سحر العزبة، يبطل سحر العزبة، يبطل سحر العزبة الباب، يبطل سحر في عزبة الباب، يبطل سحر في عتبة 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 الباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى فأرسل إليه البحر فيبغون قالوا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا، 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 قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس، سحروا أعين الناس، سحروا أعين الناس، سحروا
وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون
وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين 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 انقلبوا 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 صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 وألقي السحرة ساجدين
ختم الله على قلوبهم وعلى
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير وإذ خلقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجر منه اثنتا عشرة عينا فانفجرت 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 منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله كلوا واشربوا من رزق الله كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قالوا ادع لنا فكيف يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها طلاق صفراء فاقع لونها تسر الناظرين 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 تسر الناظرين
في الصبر معقولا الغموض النظر في الحجر معقولا الغموض النظر في الوجه والشخص يهدم النظرة يهدم النظرة يهدم النظرة يهدم النظر عبدك يهدم النظر عبدك يهدم النظر عبدك يهدم النظر في الوجه يهدم النظر في الوجه يهدم النظر في اليد والوجه يهدم النظر في اليدين والرجلين يهدم النظر في اليدين والرجل يهدم النظرة يهدم النظرة يهدم النظرة يهدم النظرة يبتل النظرة نظرة رجل يبتل النظرة نظرة صاحب يبتل النظرة نظرة والدة يبتل النظرة امرأة ثانية يبتل نظرة امرأة ثانية يبتل نظرة امرأة ثانية يبتل نظرة رجل ثاني يبتل نظرة رجل ثاني يبتل نظرة رجل ثاني يبتل نظرة رجل فاحش يبتل نظرة رجل فاحش يبتل نظرة رجل فاحش يبتل نظرة رجل حلو يبتل نظرة رجل عين يبتل نظرة بجمال العين يبتل نظرة بجمال العين يبتل نظرة بسوء يبتل نظرة بسوء يبتل نظرة بسوء
الله حسد في البطون يبقى الله حسد محطوط في البطن والمعدة يبقى الله حسد محطوط في البطن والمعدة يبقى الله حسد في البطن يبقى الله حسد في البلد يبقى الله حسد بريء يبقى الله حسد بريء يبقى الله حسد بريء يبقى الله حسد بريء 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 يبقى الله حسد بريء يبقى الله حسد بريء يبقى الله حسد ضيع يبقى الله حسد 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 توش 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 حسد وكثير من الذين لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا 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 من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا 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 من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا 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 من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم حسدا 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 من عند أنفسهم حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق تحسوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير يهدى الله عقدة حاتم يهدى الله عقدة حاتم شتت بحسد من بدن يهدى الله عقدة الرحمن والحسد خذ الحسد بقوة الله خذ الحسد بإذن الله يخرج الحسد بإذن الله تقطع ربط الحسد بإذن الله تخرج الحسد من الجسد تقطع ربط الحسد بقوة الله تقطع ربط الحسد بإذن الله تقطع ربط الحسد بإذن الله تقطع الحسد بإذن الله تقطع ربط الحسد بإذن الله تقطع ربط الحسد بإذن الله تقطع الحسد بقوة الله ينطر الحسد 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 محبوب ينطر الحسد في المعدة محبوب ينطر الله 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 الحسد ينطر الله الحسد ينطر الله الحسد ينطر الله الحسد بسم الله ينطر الحسد محبوب في المعدة بسم الله ينطر الحسد محبوب في المعدة ينطر الحسد محبوب في المعدة ينطر الحسد محبوب في المعدة ينطر الحسد محبوب ينطر السحر الفرقاني من حسد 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 محبوب ينطر الحسد متروكات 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 محبوب في المعدة ينطر الحسد متروكات ينطر الحسد متروكات مستوكات مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات من المعدة مستوكات من المعدة مستوكات الحسد مستوكات الحسد مستوكات الحسد سأل محمول في المعدة بالحسد ينطر السحر الفرقاني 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 في المعدة المعدة معدة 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 فستبك فستبك شتت يدمر خاتم الحسد في المعدة شتت دمر أصدار بين المعدة وما عليها بسم الله أرقى المعدة وما عليها بسم الله أرقى المعدة من توبان فستبان من المعدة فستبان معدة فستبان معدة فستبان معدة فستبان معدة فستبان معدة فستبان معدة فش حسد فش حسد من المعدة فش حسد من المعدة يخرج الحسد والتبان من المعدة يخرج التبان والحسد من المعدة يخرج التبان والحسد من المعدة يخرج التبان والحسد من المعدة يخرج التبان يخرج التبان سبق التبان سبق التبان الحسد سبق التبان الحسد سبق التبان الحسد
معقود مطلسم مجدول محروس مشدد عليه الحراسة شك الحسد يبطل شك الحسد حسد استفرغ التكال في المعدة في العلم والدراسة والفهم والصحة وزواجها وقوائمها وكلامها واحترامها يخرج تكال الحسد على ملابسها ولا ملك مأكلها ومشربها وزينتها ويخرج تكال وعلاقتها مع الناس وعلاقتها في المجتمع والتدبير والمعاملة والاستمرار في النجاح والعطاء والنماء خرج تكال والحقد والكراهية خرج تكال بحول الله خرج تكال بإذن الله فجر عقدة الحسد ويخرج فجر عقدة تكال بحول الله اللهم لك الحمد يخرج تكال الحسد اللهم لك الحمد يخرج تكال الحسد اللهم لك الحمد يخرج تكال الحسد اللهم لك الحمد يخرجك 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 الحسد يخرجك الحسد اللهم اجعل في بطنها نارا حتى يخرج التكال اللهم اجعل في بطنها نار على خدام الحسد يخرجك الشيطان يخرجك الحاسد شيطان نار متمرد يقودي يخرج تكال اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والقرآن ونعمة الإيمان اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والقرآن والإيمان اللهم لك الحمد على نعمة القرآن والإسلام والإيمان اللهم لك الحمد على الإسلام والقرآن والإيمان اللهم لك الحمد يا ربنا كما كبت عدونا مما مكر بنا وتسلط علينا في المنام والخلوات والوحشات والضعفات والقلق والسعادة اللهم اخرج الحسد بقوتك اللهم اخرج الحسد من عندك اللهم اخرج الحسد وابطله يا الله اللهم لك الحمد ربنا اللهم لك الحمد ربنا لا إله إلا أنت العظيم لا إله إلا أنت الكريم لا إله إلا الله الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون يخرج الحسد قل من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو الخلاق المبين إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون اللهم اخرج عقدة الحسد اللهم فجر عقدة الحسد اللهم اخرج الحسد اللهم لا حسد اللهم اخرج الحسد من المعدة والبطون اللهم اخرج الحسد من المعدة والعورات والبطون اللهم اخرج الحسد من المعدة والعورات والبطون اللهم اخرج الحسد وانزل من الرأس والعيون اللهم اخرج الحسد يا الله اللهم اخرج الحسد وانزل من الرأس والعيون اللهم اخرج الحسد من المعدة والبطون اللهم اخرج الحسد من المعدة والبطون اللهم اخرج الحسد من العورات اللهم اخرج الحسد من العورات اللهم اخرج الحسد من بين الإخوان والأم والأب اللهم اخرج الحسد من بين الإخوان والأم والأب اللهم اخرج الحسد من بين الأم والأب اللهم اخرج الحسد من بين الإخوان اللهم اخرج الحسد واخرج واضعف قوة واخرج يا ربنا اللهم اخرج الحسد بإذنك اللهم اخرج الحسد من عندك يا الله اللهم اخرج فرج حسد أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما
آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. يبطل الحسد بإذن الله، يبطل الحسد بإذن الله، يبطل الحسد بإذن الله. اللهم فك عقد الحسد، اللهم فك عقد الحسد، اللهم فك عقد الحسد كلها، أدهاها وخفيها، أعتاها وأمكرها وأكبرها. اللهم اخرج العقد الحسد الخفية التي منها تفرعت، اللهم اخرج العقد الحسد الصغيرة والدقيقة التي منها تفرعت. خرج حسد من البطون، خرج حسد بقوة الله. فجر عقدة في الحسد، فجر عقدة الحسد، فجر عقدة الحسد في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء. اللهم فجر وابطل عقدة الحسد في كل شيء، اللهم فجر عقدة الحسد في كل شيء، اللهم ابطل وفجر عقدة الحسد في كل شيء. بسم الله تبطل، بسم الله تفجر، بسم الله تدمر، بسم الله تسحق، بسم الله تدحر وتنسف وتموت. اللهم اخرجها، اللهم اضعف قوتها، اخرجها من الدم، اخرجها من العورات، اخرجها من الاعصاب، اخرجها من العظام، اخرجها من العضلات، اخرجها من مركز الذاكره والجهاز النفسي والجهاز الهضمي والجهاز التناسلي والجهاز البولي. اللهم اخرجها من المعامله وفي النماء والعطاء وفي الحلم والصدقه. اللهم اخرجها في تلاوه القران، اللهم اخرجها في الصلاه والاستقامه والطهر والنقاء. اللهم اخرجها من العلم والفهم والذكاء. اللهم اخرجها، اللهم اخرجها، اللهم اخرجها في الصلاح والفلاح، في النماء، في النماء، في النماء والعطاء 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 والعطاء. اللهم اخرجها في العلم، اللهم اخرجها في العلم وفي دراستها وفي علمها وفهمها واستدراكها وحفظها. اللهم اخرجها من بينها وبين امها، بينها وبين ابيها، بينها وبين اخوانها. اللهم اخرجها بقوتك، اللهم اقطعها وفك مرابطها، اللهم اقطعها، اللهم فكها، اللهم حل مرابطها بقوتك. اللهم دمرها واقطع عنها الامتداد وامنع عنها الرجوع، وامنع عنها الرجوع بقوتك، وامنع عنها الرجوع بعزتك، وامنع عنها الرجوع، واغلق ابوابا عليها، واغلق ابوابا عليها، واجعل في كل باب في الجسد نارا من عندك يا ربنا. اللهم اخرجها يا الله، اللهم اخرجها يا الله، اللهم اخرج الحسد اينما طغى واينما بغى، اينما عقد، اينما عقد، اينما اخفى سره، اينما تحصن، الا وسلطت عليه جندا من جندك يقاتلوه يحاربوه. سلط عليهم يا ربي ملائكة غرادا شدادا لا يعصون أمرك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لوجهك وجلالك وسلطانك القديم الحليم المنان رب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنزل الشفاء، اللهم ارفع كل الداء، اللهم اشفيها بشفاك وداويها بدواك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اجبر كسرنا، اللهم داونا بدواك، اللهم اجبر كسرنا، اللهم داونا بدوائك. اللهم انزل الشفاء عنا، اللهم انزل الشفاء عنا، اللهم نورنا بنورك، اللهم طهرنا، اللهم نورنا بنورك، اللهم طهرنا، اللهم احرسنا بعينك، اللهم احرسنا بعينك، اللهم احرسنا بعينك، اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، وكنفنا بكنفك الذي لا يرام ولا يضام. اللهم احرسنا واجبر كسرنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغننا من فضلك يا الله، اللهم اغننا من فضلك الكريم. اللهم اغفرنا فانت الرزاق، انت العليم ذو القوة المتين. سبحانك سبحانك لا حول ولا قوة إلا بك. سبحانك سبحانك إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إنا بك نجول وبك نصول وفيك نقاتل.